ازيكم يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كليتكم يا رب. احنا النهارده حوالي الساعة 1 كده ولا الساعة 1:30 بعد الظهر أذن يعني. وجالنا ضيوف يعني يجيلنا سام أحمد ابني هيجيلنا آخر النهار كده، فاحنا قلنا ايه نبقى نجهز يعني زي نظام عشا كده. فعشان كده نعمل حاجات خفيفة، هنعمل فراخ مشوية هي فرختين فرختين كبار متبلاهم ومشرخة الفرخة الصدر مشرخاه كده انا عشان التتبيلة تشرب منه. والوراك نفس النظام اهو شرخهم من هنا ومن هنا. حط عليهم التتبيله دي بتاع دون حبتين طماطم وبصلتين وجرنين فلفل وحبه فابريكا وحبه بتاع دون سماق وفلفل اسمر وكمون وحبهان وورق لورا، كله دي ضرباه في الخلاط وفصين 2 توم. وطبعا التوابل الفلفل الاسمر والكمون والكزبره والحاجات دي ومتبلهم من الفجر. ومعانا حبة زيت، حتى الزيت مجدح جوه الحله الصفرا. معايا فص مستكه ومعانا حبهان ومعانا بتاع دون بشرة جوز الطيب، ومعانا كمون ومعانا فلفل اسمر ومعانا حبه جنزبيل ومعانا حبه كزبره ورق لورا. عايزين بتاع السحر ده كربات، كنت عايزه اعمله في كيس حريره بس والله ما لقيت كيس حريره ليه. نحط الحاجات في منه اهو. هو الخير بدل خير لازم الجنزبيل بخلي ريحة الحاجة ايه كده صدمة حلوة. وحاطة مية بتغلي اهي، معانا حبات طماطم كبيرة اهي، معايا بصلة كبيرة ومعايا حتة فلفل اهي جرن فلفل، ده بخلي ريحته حلوة. هدينا افضل صدمة من الناحية دي كده داخل البصل عشان ايه المية بتغلي. يا حبايبنا الوقت دي فرختين كبيرهم كبار فوق بعضهم هم، بس انا اللي بحطهم في صينيه واسعه. دي كلها انا مصفيهم تصفيه حلوه بعد ما غسلتهم انا طبعا بغسل وجنزبيل في الغسيل بنقعه قبل ما احطه في الفريزر. ساعة ما بطلعه من الفريزر بحط عليه بس ليمون، اعصر عليه ليمون وبعدين اروح احط عليه ميه ونقعه شويه صغيره. فانا دلوقتي انا مش عاوزه اشويه كده وتبقى مجلده، انا بحبها تبقى مشويه في الفرن، تبقى مشويه ولا تبقى طعمها زي اللي معمول على الفحم، بس تبقى ايه تشرب التتبيله بتاعتها بحيث ان هي ترتك في بعض تشرب التتبيله اهو. التتبيله بتاعتها فيها هي نحطها على النار كده. اروح جايه برضو مقلبها من هنا ومن هنا كده الناحيه اغطي عليها لغايه لما تشرب تتبيلتها واقلبها من ناحيه ومن ناحيه تبقى تشرب كل التتبيله دي تشربها في قلبها، بتبقى طعم الحاجه حلو وتستوي حلو، تبقى صحي يعني مش تبقى مشويه كده وخلاص. لان اللهم صل على النبي فراخ كبيره الكتف عامل ازاي وهي تستوي كده على طول تنحط كده مش هروح جاي بعد ما تنعمل بقى واغطي عليها كمرها كمر حلو كده وتجرب تشرب التتبيله. هروح ارصها في صينيه واسعه عشان تاخد التحميره الحلوه ان هي كده فوق بعضها مش هتتحمل. وانا معايا دي برضو هقلبها على الناحيه دي والناحيه دي كده ده وهنعمل رز بسمتي. وطبعا انا بقول لكم الوقت يا حبايبنا الساعه داخله 2 الوقت، وانا بعمل الوقت المتاخر عشان هم مش يجوا لغايه اخر النهار. الناحيه اول لو انتم معانا وشغلنا الريحه الميه بتغلي اهي. طبعا حبايبنا الدكر دول انا حشيته وسلت حبه رز وسلتها غسله حلوه كده، وحطيت وخرطت بصله على الحشو بتاع اللي هو الرز ده، وحطيت برضه حبه فلفل سمره وحبه كمون وحبه كزبره وشعره قرفه صغيره. بس هزود الميه حبه كده، احط عليها حبه ميه كمان، وقلبت كله في بعضه وندعه زيت او حته سمنه اللي يريحكم انتوا. واروح جايب لفاها في حبه الرز كده وحشيت الدكر، بتخلي ريحته حلوه. حشه معاكم قبل كده الطير كتير يعني، هو حشو زي حش الحمام ده، بس الحمام الواحد بيعمله تلت تسويه كده عشان نص تسويه عشان يستوي. الصينيه حبيبنا غطيت عليها هو عشان تنكمل زي ما قلت لكم في بعضها كده، واخليها اقلبها الناحيه حبه كده والناحيه حبه عشان تشرب التتبيله. وبعد ما تعمل لقيتها كمشت وهتنفع تتحمر في الصينيه، حتى لو كده الواحد يبقى يقلبها تبقى ايه هحمرها في الصينيه، مش كده هحطها في الصينيه واسعه.
اللي بتاعون زي ما قلت لكم، لما بتاخدي لها صدمه احنا مش بتطلع ريم، ولو طلعت بتطلع حاجات بسيطه بروح شايلاها، اياها رغوه اي حاجه بروح شايلاها. شوت حطيت عملت زيت الفرن من ناحيتين متحمرة تحميرة على كيف كويس. نحط عليها بس كده عشان يبقى بريحة الفحم. نحط عليها حبايبنا كده عشان تبقى سخنة، ومعانا جبنة طحينة وخل عشان نعمل بتاع دهن طحينة عشان ناكلها بالفراخ المشوية ديت. يا حبايبنا اللي عاوز ياكل شرب لسان العصفور. والرز البسمتي عملته عن فلفل عامل ازاي. عملت حبة رز بشعرية اللي عاوز ياكل رز بشعرية. ضغطت عليه فرن اهو. كانت بط في الفرن هقلبه على الناحية التانية. كده هطفي عليه. استوى لما جنحوه في الشاخة تاني. شوربة لسان العصفور اهي. رز البسمتي اهو. عشان خاطر يبقى مش هنسجل رز الا لما ساعة الوكل على طول. الفراخ المشوية اهي وذكر البط والطحينة والخيار وشبسة مش هنفضلها غير ساعة الوكل على طول. وتفضلوا معانا يا حبايبنا. دول نساب احمد ابني، وبعدين والله لو نساب محمد ابني برضه راح جاي. طبعا الوكل كتير الحمد لله والخير كتير، واللي نصيب في حاجة بياكلها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.